ذاك اليوم ولا صديقي صدق ولا احد اصدقائي بعرسه تفاجأ بمرته، تفاجأ والله، يعني مرة مو حلوة، تفاجأ انصدم. تفاجأ لان مسوي عمليات تجميل ولا طلعت مرته مو حلوة، يعني بدون مكياج. اي يعني طلعت مو حلوة. اي والله، لان المكياج مالته كان حيل مبالغ به، لان مسوي له رايحة على مركز تجميل مسويتها overload 1 على 1، وهي ومن الزواج اكتشف غير الحقيقة. وهذا شنو وقع بيه؟ وقع بفخ، يعني يا ستار من عنده. يعني سوى بيه أنا. لو انا قاع بيه غير واطلقه بال10 مو 3. لا هو هسه قاعد ويا اهله يتفقون، يقول بنتكم مو حلوة والله العظيم. يعني هذا ما دا اسولف لك، انا ابلغ لك هاي حقيقة يعني. هاي بسبب عمليات التجميل؟ سبب عمليات التجميل. لو اكو رقابه عليهم كان راحوا عليهم قالوا يابا لا تسوون شغلات مغايرة لخلق الله. اكيد. مو صحيح؟ يغيرون خلق الله. زين. احنا ما نقول الانسان ما يحب الجمال، والله جميل يحب الجمال، بس مو مبالغه، انا مو حلو اسوي حلو. فدنوب سوي 50%. ايوه.